انت في ناموسه عماله بتطير حوالين شعرك، سامعها؟ لو لقطتها مش عارف ايه حكايه الناموس ده. الحلقه دي برعايه باربيدوس. عارف باربيدوس؟ عارفها صح؟ عارفها منين بقى؟ لان انت عارفها زي ما انا عارفها، من نفس المكان. عرفتها منين؟ استنى انا اقول واحد اتنين تلاته نقول مع بعض. واحد اتنين تلاته. فريندز. كروز. اه صح، ده احنا رحناها في الكروز. اه صح. اصل انا اول مره في حياتي اسمع ان في بلد اسمها باربيدوس، كان في فريندز. بس انت بقى رحتها وبعدين شفت فريندز دي بقى شويه رمله وصدف من البيتشز بتاعت باربيدوس. عايز افكر في صوره للثامنيل. عندك اقتراحات؟ الحلقه دي عن الكتب، اعمل صوره شكلها عامل ازاي؟ بص حواليك كده ممكن تشوف. بص حواليك، بص وراك. بص وراك تلاقي صوره للكتب. النهاردة هنكمل كلام عن الكتب، وفي الحلقة دي هحكي لك عن 5 كتب ليهم علاقة مباشرة بالفلوس. لو قريت الكتب دي مرة واتنين وتلاتة، ولا هتبقى غني ولا هيكون معاك فلوس اكتر في المستقبل، ولا هتحس بأي فرق في حياتك المادية. لكن لو قريت الكتب دي وطبقت اللي فيهم، واخد بالك من طبقت دي، ساعتها ممكن تحقق كل اللي فات ده. لأن القراية هتدي لك معرفة واسعة وتزود لك معلوماتك في عالم الفلوس جامد. لكن لو قريت كل كتب الدنيا اللي بتتكلم عن الفلوس ولكن من غير ما تنفذ الكلام اللي قريته، يبقى كأنك اتعلمت كل حاجة عن فن الصيد وانت اصلا مش ناوي تشتري سنارة ولا حتى في جنبك بحر تصطاد منه. القراية وبس مش كفاية الا لو كان هدفك التسلية، انما لو هدفك الاستفادة العملية يبقى لازم تقرأ وتنفذ اللي هتتعلمه من الكتب، مش تقرأ وبس. انا شخصيا فاضل لي عدد كتب قليلة جدا اقراهم وابقى بكده عديت حاجز 1000 كتاب. انا بقولك على المعلومة دي علشان عايزك تعرف ان انا لو برشح لك كتب تقراها، فعايزك تبقى فاهم ان الكتب دي هي خلاصة الخلاصة وشغل المعلم لابنه. لان من مئات الكتب اللي انا قريتها دي كان في منهم كتير ملوش اي 30 لازمة، وانا فلترت الكتب دي علشانك، وهجيب لك الكتب اللي بجد عملت فرق معايا وساعدتني كتير في رحلة دراسة الفلوس اللي لسه مستمرة معايا لحد دلوقتي، واتمنى انها تستمر معايا سنين كمان. بعد الانترو هبدأ معاك باول كتاب فيهم واللي اتكتب من حوالي 100 سنة، ومع ذلك المعلومات اللي فيه هتفيدك وهتعلمك الفلوس النهارده زي ما يكون الكتاب لسه مكتوب امبارح. كيك باك اند ريلاكس ويلا بينا نخش جوه عالم الكتب. اول كتاب هبدأ بيه النهارده هو كتاب The Richest Man in Babylon، واللي كتبه جورج اس كليسن سنة 1926. الكتاب ده حجمه صغير بالنسبة لمتوسط حجم الكتب، ومع ذلك جواه كنوز من الدروس، والكتاب ده لوحده كده يعتبر بمثابة أساس الأساس في عالم الفلوس. والدروس اللي موجودة فيه لو طبقتها يبقى كأنك قريت واستفدت من خلاصة الكلام اللي مكتوب في عشرات الكتب التانية. الكتاب بيحكي عن الحكيم أركاد والنصايح اللي بيديها عن تجربته مع الفلوس ورحلته لأن هو يكون من أغنى الأغنياء. نصايح زي إنك تدفع لنفسك الأول وتسيطر على مصاريفك، وإزاي تضاعف من ثروتك، وإزاي تحافظ عليها، ولحد إنك تمتلك بيتك، وغيرهم كتير. ميزة الكتاب ده كمان هو إنه مكتوب بشكل سهل جدا ومعمول في إطار قصة ومغامرة مسلية، ومفيهوش لت وعجن كتير، يعني كل المعلومات المهمة والأساسية وكمان بالمختصر المفيد. الكتاب موجود منه نسخة بالعربي تحت اسم أغنى رجل في بابل. تاني كتاب هرشحهولك هو كتاب ماني ماستر ذا جيم، واللي كاتبه هو أنتوني روبنز. والكتاب ده بقى مستوى تاني خالص من المعلومات، لأن الكتاب ده مش كتاب صغير ولا طياري، لا ده كتاب محتاج قعدة ويوم كده من أوله. بصراحة الكتاب ده أنا قعدت لي فيه بتاع أسبوعين على ما خلصته. الكتاب يعتبر مرجع كامل في أنواع الاستثمار المختلفة، وبيعدي على نوع منهم ويشرحه بالتفصيل، وبيفهمك أساسيات كل نوع منهم، وكمان بيشرح كتير من مميزات وعيوب الاستثمارات دي. الظريف كمان بجانب المعلومات المالية اللي في الكتاب ده إن توني روبنز اللي كاتب الكتاب هو أصلا من أهم وأشهر اللايف كوتشز في العالم وموتيفيشنال سبيكر بقاله أكتر من 40 سنة. فطول ما أنت بتقرأ الكتاب هتلاقيه كمان بيشجعك وبيحفزك في مناطق مختلفة من حياتك، مش بس على المستوى المادي وخلاص، لا على المستوى المعنوي كمان. الكتاب ده برضو موجود منه نسخة بالعربي واسمها المال إتقان اللعبة. تالت كتاب معانا النهاردة هو كتاب The Millionaire Next Door، واللي كاتبه هو توماس جي ستانلي. الكتاب ده مش بس مركز على فكرة ان ازاي الناس بتوصل لمرحلة الثراء والغنى الفاحش، لا ده كمان مركز اكتر على فكرة الخباثة في الموضوع، او زي ما المثل بيقول داري على شمعتك تقيد. الكاتب عمل دراسة على كتير من مليونيرات امريكا، وتوصل لان كتير جدا من المليونيرات دول ما بيبانش عليهم الثراء الفاحش اللي هم فيه، وان هم بيحاولوا يداروا على ثرواتهم. وبيقول ان كتير جدا منهم هتلاقي لبسهم عادي وبيتهم كمان عادي،
وراكبين عربيات غالبا مستعمله، يعني حاجه كده شبه زينهم بس الاحضار. والفكره اللي الكاتب عايز يوصلها هي فكره ان انت احسن لك انك انت تركز على فكره انك انت تشتغل على الوصول الحقيقي للغنى، بدل ما تركز على انك تحاول تبين للي حواليك انك انت غني. يعني من الاخر كده تبقى ساذج قوي لو معاك مثلا محفظه تمنها كذا الف بس جواها في فكه، زي ما هو برضو من السذاجه قوي انك تكون راكب عربيه بملايين وانت اصلا مش عارف هتجيب تمن قسطها اللي جاي منين. النسخه العربي من الكتاب ده موجوده تحت عنوان المليونير في البيت المجاور. رابع كتاب هرشحهولك هو كتاب The Cash Flow Quadrant، وده للكاتب الرائع والسهل الممتنع روبرت كيوساكي. والكتاب ده من اكتر الكتب اللي ممكن تخليك تغير رأيك في الوظيفة، وبينتقد فكرة مقايضة الوقت بالفلوس اللي بيقع فيها اغلب الناس. الكتاب ده بيوضح لك الفرق ما بين الموظف والمتخصص وصاحب الشغل والمستثمر، وبيشرح لك كل واحد فيهم ازاي بيعمل فلوس وعايش ازاي. وانت نفسك لما هتقرا الكتاب هتعرف تحدد انت في انهي ربع من الاربع تربع اللي هو بيتكلم عليهم دول، وهتكتشف ان سر من اسرار الاغنياء هو انهم مش بيشتغلوا علشان الفلوس، لا هما بيشتغلوا على فكرة ان فلوسهم هي اللي تشتغل عندهم وتجيب لهم فلوس. الكتاب ده حجمه مش صغير لكنه مش كتاب ممل على الاطلاق، لان طريقة روبرت كيوساكي في الكتابة دايما بسيطة وسلسة، وبيشرح المفاهيم المجعلصة بطريقة سهلة ومفهومة للقارئ المتوسط. الكتاب موجود بالعربي بس اسمه مجعلص شوية، اسمه النموذج الرباعي للتدفقات النقدية، وغالبا اسمه بالعربي هو اصعب حاجة فيه. اخر كتاب في ترشيحات النهارده هو كتاب The Psychology of Money، واللي كاتبه هو مورجان هاوزل. الكتاب بيتكلم عن 3 افكار اساسيه في عالم الفلوس وازاي تفهمهم وتستخدمهم صح. على راسهم هي فكره الارباح التراكميه، وازاي ان هي دي الطريقه اللي ممكن من خلالها تضاعف ارباحك ومكاسبك بسهوله كل ما استثمرت لفترات اطول. الفكره الثانيه هي فكره الفولاتيليتي او تذبذب حركه السوق، وازاي ان انت مش شرط تكسب بس لما يكون السوق طالع، لا انت كمان ممكن جدا تستفاد من اوقات هبوط السوق عن طريق الاستثمار في الوقت اللي اغلب الناس اللي حواليك هيكونوا خايفين يستثمروا فيه. بمعنى تاني وزي ما وارن بافيت قال، خليك حريص لما كل اللي حواليك يكونوا طماعين، وخليك طماع لما كل اللي حواليك يكونوا حريصين. وتالت فكره هي التنويع، وده لان انت لو مستثمر مش شرط تكون عارف بنسبه 100% ايه هو الاستثمار اللي هيكون مربح معاك، ولذلك توزيع المخاطره في اكتر من مكان بتديلك فرصه احسن، وبتعلي من الاحتمالات بتاعت انك انت تخبط في الاستثمار اللي هيكون مكسب ليك اكتر من عشرات الاستثمارات التانية اللي ممكن تكون دخلت فيها. الكتاب ده برضو موجود بالعربي واسمه سيكولوجية المال. زي ما قلت لك في اول الحلقة، ال5 كتب دول لو قريتهم وطبقت المعلومات اللي فيهم ممكن جدا ينقلوك نقلة تانية في عالم الفلوس، او ممكن برضو تقراهم وما تعملش حاجة باللي اتعلمته وتفضل مكانك ومحلك سر. الحلقة اللي جاية هرشح لك فيهم 5 كتب تانيين، لكن مش هيكونوا عن الفلوس بطريقة مباشرة، ولكن هرشح لك 5 كتب هيساعدوك في حياتك العملية والمالية والاجتماعية عموما بصورة كبيرة جدا. اما بالنسبة لكلمة السر النهاردة فهي هتكون اجابتك على سؤال، والسؤال بيقول غير انك تستثمر في نفسك، ايه هو احسن استثمار؟ جاوب لي على السؤال ده في التعليقات، وانا كل تعليق هرد عليه بفيديو مخصوص من عندي. الكواليس اللي هفرجك عليها دلوقتي حاجة كده نقاوة، بس قبل البونس ده احب افكرك بحاجة. انت لما بتعمل لايك وكومنت وشير على الفيديوهات دي فانت كده كأنك بتشكرني بنفسك على المحتوى اللي انا بقدمه لك، وبتساعدني لاني انشر الفيديو ده لاكبر عدد من الناس، لان اليوتيوب لما بيحس ان فيه تفاعل على الفيديو بينشره لناس اكتر، وده بيخلي عدد اكبر من الناس تستفاد. وعشان كده ما تنساش تعمل لايك بقى لو لسه ما عملتش، ولو لسه مش مشترك على القناة بلاش تتفرج وتجري، اشترك عليها. وما تنساش تجاوب على سؤال في رأيك ايه هو احسن استثمار، ولو عايز تبسطني انا اعمل ال3. تحياتي. الناموسة اهي اهي. لا بس سقفت جامد قوي. طب ايه لازم اقضي عليها؟ انا نص البلوبرز ضايعه على الناموسه اللي عماله مش عارف هي ولا كل مره بيبقى ناموسه جديده. رصيتك فين؟ اهي ايوه هاتها لي بقى. تعالي هقول لك. انت بايخه قوي. هوبا مش عارف بس ايدي وجعتني تاني في الترلالي. اهي هوبا. لا انت بتقول ايه كلام؟ انا لسه ضاربها هنا. ايوه ايه طارت في لحظه كده بسرعه قوي؟ لا اكيد. ليه؟ ايه سوبرا؟ هي السوبرا سريعه اصلا؟ يعني هي دي من الميزات بتاعتها، ولا ان هي هايلي كاستمايزبل هي دي الميزه بتاعتها؟ لا هي سريعه. 0 to 60 3.9 باين. 3.9 ده انا عربيتي في 2.8 باين. ايوه انت عربيتك سريعه جدا. طب انا كنت فاكر ان السوبرا اسرع يعني. لا مش اسرع. 3.2. انا عربيتي 0 to 100 في 3.2. السوبرا في قد ايه؟ 3.9. انا عربيتي اسرع. النهارده الدي او بي ابني، هو مش هيطلع بس هو قاعد ورا الكاميرا.
عايز تطلع؟ عايز تقول هاي؟ انا هحاول اخفيك عن انظار الجماهير. انت ممكن مثلا ايه تعمل باي باي بايدك. لا ايدك برايت قوي في الشاشه. ابعد ايدك عن السكرين يعني. بص قرب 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 كده. ايوه اعمل خلاص روح اقعد. ده الكواليس النهارده هتبقى عجيبه. انا خليك انت اللي تصورني كل مره بعد كده. كاميرا. 5 كتب اللي اتكلمت عليهم اهم. ده كاش فلو كوادرنت مش كبير قوي زي انا كنت متخيل يعني. ماني ماستر ذا جيم هو ماني ماستر ذا جيم تقيل. استنى ممكن نمسك 5 كتب كده. ايه الطربوش اللي طالع ده؟ يا لهوي هيقعوا. كنوز من المعرفة الكتب دي. الترتيب يبقى صح بس لازم الترتيب يرجع صح عشان الاو سي دي انت عارف. وانت اصلا مش ناوي تشتري سنارة. وانت اصلا مش ناوي تشتري سنارة. صعبة اوي دي. وانت اصلا مش ناوي